ولاد حمو هذا. تفضل. فيه من بن عمرو فرنسا في الداخل. العم نص. انا كنت فبراير مازال 20 ونص. ها؟ باش الخطة، باش الخطوة عجب اليوم عجب. ولا انا قلت لك لازم الكيه تاعي تروح للجزائر وعندنا غدوه. عندنا الاخضر. اصبر انا نزيد. تاع التيار انت واش عندك؟ والله ما على بالي، غدوه عندي انا الغواط ما على بالي. كي ندير لايك ارواح لي تيار. معليش محجوب دوك الماركي اسمك محجوب تير تعود عندنا بروغرام تير تنعيط لصاحبي تير البارح رحنا حنا كاميو روح خلاص. هذا فات. السلام عليكم. وما لازم. او زيد هذا وصاي، زيد la commande اخرى. هذا وصاي، هذا وصاي. والله ما نزيد لك عمي الاخضر. والله ما زدتها. والله ما زدتها عمي الاخضر. اني لو عمي قدام. انا قدام راح نلحق الاخر، انا قدام راح نلحق عليه. انا قام مسكر 12 تاع الليل. انا على الشيطان شوية عمي الاخضر. شو بيك هذا؟ نقولوا غدوه والله. اسمع من الناس واحد. اقدر نلحق الجزائر، اقدر نبدا livrer. من رويبه نخرج في تيبازا بزاف. شوية. يا فصل هذا ابراهيم. ما نسيت. واش عياوها يا عمي فؤاد؟ اخري دبرتك واحد يا عمي. لا. مش لا. يا ابراهيم. بعد تعرف بعد تجيبوا لك. هو جبنا واحد، جبنا واحد يعاون واحد. هاي ان شاء الله خلينا واحد يعاون. اليوم لا صح. الوالد انا رايح عندنا. يوم يروح شي سيدي وليد مسعود هشام هذا يروح عندنا ما يروحش مع هشام. او تجد رب العالمين. لا انا راسنا بدر ولا حسب لي هذا ورا. اسمع المدرية شو الله يبارك السلعة هذه اللي قدمناها اليوم كملوها لكم ندير لكم الله يكون سكروها وصاي. ديروا شي ميزانات. ها؟ ديروا شي ميزانات. مازلنا ما وزناهم. شوف شوف السلعة الله يبارك. هذا صاحبي سمير ما سرجيتلكش اليوم، غدوه بربي ان شاء الله نسرجي لك يا سمير، بصح خيرت لك عجل يهدر. شوف ال deuxième عجل يا خويا مراد كبير. شوفوا السلعة لما تكون سلعة مراد البيار. تحياتنا خاوتنا. ها يعجب والله سلعة تهدر يا خاوتي، والله غير سلعة تهدر. ربي يبارك يا ربي يبارك يا عادل، هاي سلعتك يا عادل. تحية كبيرة للناس خاوتنا في كل مكان. شوف ال rendement la qualité، عندنا شوية هرت بركة خاوتنا، سامحونا رانا نديروا ال live غير بالحق وبالسرقه كما قال الاخر، بصح سلعه ما شاء الله.